كن مع الله ترى الله معك، واترك الكل وحذر طمعك. لا إله إلا الله، الله الله، والصلاة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد في قناتكم حديث مغرب مع أسماء. كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى أحسن ما يرام وبصحة جيدة. فإن شاء الله تعالى اليوم فيديو جديد، بغيت نشارك معكم الفيديو ديال هذا النهار اللي غادي نطيب فيه اللحم بالبرقوق والمشماش بطريقة الأعراس، بالطريقة المغربية. وكانوا شحال من وحده كتسولني على ال quantité، فان شاء الله تعالى قلت لهم علاش لا، عندي هذه المناسبة اللي غادي نطيب فيها هاد ال quantité، علاش ما نشارك معكم السلطة ونشارك معكم اللحم. فان شاء الله تعالى خليكم معنا الفيديو الاخر، وما تنساوش اللي عجبكم الفيديو تكليكيو على زر like، وما تنساوش واحد subscribe هي وال like هي، شفتوه like subscribe ماشي هكا هكا و commentaire. فان شاء الله تعالى على بركة الله نشوفوا ندوزو اللحم ديالنا، نطيبوا اللحم ديالنا ونوجدوا السلطة ديالنا. وضروري اول حاجة هي هادي. فان شاء الله تعالى معايا مرحبا. يلا وجدوا، ماشي ورقة وستيلو، حطوا اللحم وحطوا العطريه، ساهل هادشي، ساهل ساهل، خص غير العزيمة وتبدعي وعن حب تكوني تبغي هادشي كيف ما نقول لكم. يلا ان شاء الله تعالى، يلا يلا تعاونوا. يلا ان شاء الله تعالى نتعرفوا على المكونات وعلى المقادير والكميه وداك الشيء. يلا ان شاء الله. لتحضير هذا اللحم ديالنا كنحتاجوا المقادير التالية والمكونات التالية. انايا عندي هنا 9 الكيلو ديال اللحم، اللحم البقري le veau، العجل ديال العجل من جهة الكتاف، عندي 9 الكيلو. نتوما كتشوفوا لهاد 9 الكيلو كنحتاجوا المقادير او المكونات التالية. انا 9 ديال الكيلو كندير قول 2 كيلو حتى الكيلو ونص ديال البصله مشلضه، هذا راه كثير، 2 كيلو حتى الكيلو ونص ديال البصله مشلضه. كندير السمن معلقه كبيرة ماشي معامره، دابا تشوفوني كي غندير هاد السمن. عندي هنا 5 حتى 6 ديال الضروس ديال الثومه. عندي القرفه عواد، انا كنستعمل العواد ما كنستعملش فيها الاخرى غبرة، عندكم le choix، القرفه عواد. كنستعمل معلقه كبيرة ديال السكنجبير، معلقه كبيرة ديال البزار، ويمكن لك ماشي عامرة، دابا تشوفوا كيفاش الشكل ديالها، mais ما نقدروا نستغناو على البزار حيت هذا غيكون حلو شوية. غندير شوية ديال معلقه كبيرة ولا على حسب، انا ما صراحة العبار ما مضبطاش، راه كندير غير المعلقة ونشوف عيني ميزاني. ديال الخرقوم البلدي، كندير الزعفران الحر، كندير الملحة bien sûr، وكندير زيت الزيتون. وفي الاخر ملي كيكون تيطيب اللحم كنرمي شي حبيبات ديال المسكه الحرة، كنرمي حبيبات ديال المسكه الحرة. وهنايا عندي المشماش يابس، وعندي هنايا البرقوق يابس اللي غادي في الاخر غنوريكم الطريقة باش كنعسلهم والطريقة باش كنعمرهم ب les noix، يا اما بالكركاع ويا اما باللوز. فان شاء الله تعالى هذه هي المكونات. ننتقلوا للمرحلة الثانية، هي المرحلة اللي غنشرملوا فيها اللحم ديالنا. فبسم الله على بركة الله كنبداو سميتو ديالنا. كنحطوا الثومه، شوفوا هنايا معلقه كبيرة باش نبدل المعلقة حيت خشيتها في الثومه ما نقدرش نخشيها في. كنديروا البزار، شو شحال درت البزار. بالنسبة للبزار تقدروا تستغناو عليه. خرقوم البلدي درت معلقه كبيرة، درت هي صراحة قولي معلقه كبيرة عامرة، لان ما غاديش ندير انايا ديك النويويره وديك البسيبيسه وداك الشيء، ما غاديش نديرو القرفه عوض حتى اللوحة. غادي نجيب هنا السمن، سمينه، نزيد هادشي، وغادي ندير شوية الزعفران، والباقي غادي نخلطو. الزعفران الاخر اللي غادي نخلطو ملي يكون اللحم قرب يطيب، عاد كنزيد عاوتاني الزعفران هذا غير باش يتشرمل اللحم، عاد نزيد الاخر. غادي نزيد الملحة، غنزيد الملحة، الملحة كندير عبار يديا، كنزيد زيت الزيتون قياس كاس لاروب د العنبه، بسم الله. وكنزيد كنخلط المكونات بعدا بهادو، نخلطهم مزيان مع بعضهم. شوية الماء باش تذوب لنا ديك العطريه ما تبقاش مكوره وبالتالي تبقى لاصقه على اللحم. كندوب السمن مزيان تنطلقو. من بعد ما خلطنا هاد المكونات كاملين خلطناهم بالماء كما شفتوا، غادي نبداو ان شاء الله تعالى نسرملو اللحم ديالنا. بسم الله. نطرف نشدو بطرف بطرف بحال هكذا. حيبه زوينة صراحة الله. ان شاء الله غادي نبداو نسرملو هنايا ونحطو في الطنجره. تعجبني انا ملي تيكون اللحم طروفه كبار. عرفتي من الاحسن انه يبات. الا بات يا سلام، كيبات في الشرموله عاد غدلي كتشعلي عليه تيجي رائع لذيذ. والسر باش كيجي بنين هو انه مصايب بالسمن وبالزعفران الحر. انا درت غير النص ديال الزعفران الحر حتى كيبدا يطبخ يطيب، دخلوا الطياب. غادي نزيد عاوتاني الشطر الثاني ديال الزعفران الحر، وغادي نزيد عاوتاني شوية ديال فاش نلوح ليه ديك الحبيبات ديال المسكه الحرة. والمسكه الحرة علاش كتعطي واحد النكهة، وكذلك انها كتعطي واحد la brillance اللحم ديالنا تياخذ واحد اللون مذهب. فمنين شرمناه نخليوه يرتاح شوية. après غادي نحطوه دابا يتقلى. غادي نحطو فوق البوطه، نشعل عليه البوطه كما شعلت عليه دابا، وغادي نزيد عليه البصله وغادي نخليه يتقلى شوية. البصله ديالنا هي هذه. غير هي واحد القضية، انايا دابا شرملتو درت الزيت في الاول. normalement كتعرفوني انا في الشرموله ما كنديرش الزيت في الاول، خليها حتى الاخر، لان ما كنديرهاش في الشرموله. دابا ما درتها ماشي معليش ماشي مشكل. من الاحسن انكم تخلطوا الشرموله مع الماء. انا درت الزيت في الاول معليش ماشي مشكل، mais من الاحسن انكم ما ديروها. من بعد ما شرملنا اللحم ديالنا كنزيدوا عليه البصله، يا اما كتحطها من التحت ولا كتحطها من الفوق ماشي مشكل. انا كنحطها دابا وكنبدا نقليه، كنبدا نحرك الفوقاني نهبطو التحتاني ونقلب حتى يتقلى مزيان. عاد نرويه ندير ليه الماء ونخليه يطيب على خاطرو، ما كنجهدش عليه العافية، انا كنخليه يطيب على خاطرو، لان شحال ما طاب على خاطرو شحال ما جات ديك المريقه ديالو خاسرة وعاقده، شحال ما جا زويون وجا مع راسو وغوزي. وخليكم معنا حتى نكملوا الطيب ان شاء الله. يبدا كيتقلى كنبداو نقلبو مزيان حتى كله كيقيسو كما كتقولي الوالدة، كله تقيسو العافية، كله كاع ما كله كيتحمر تتقلى. عاد كنديرو la sauce، عاد كنديرو la sauce، وعاد كنزيد قرفه عواد هي و تنغطيو عليها شوية. une fois تصايب لينا غادي نزيد عليها la sauce ونخليها طيب على خاطرها. تيسحب لي راه كاع كنصور واذا بي ما صورت والو. المهم ملي كتبقى تطبخ لينا كما جا صحاب لي صورت ديك la période، ملي انت تطبخ راه كنزيد ليها la sauce. راني زدت ليها دابا la sauce، راه زدت ليها la sauce وزدت ليها القرفه عواد وكنغطي عليها. كنمرق، درت بهذاك النيت اللي كان فيه العطريه باش و خليتها حتى بدات تطبخات وبدا كيطلع الطياب معاها. عاد درت la sauce، عاد درت الماء. وعلى حساب اللحم المدة ديال الطياب، على حساب اللحم الا كان صغير راه دغيا غيطيب، ولا كان سميتو كيشد الطياب. المهم انا الاساسي هو اننا ما نجهدوش على العافية. ونتلاقاو ان شاء الله تعالى ملي يبدا اللحم ديالنا يطيب. وكيف ما كتشوفوا اللحم ديالنا ها هو طاب، دخلوا الطياب. انا راه درت فيه دابا يا 5 ديال الحبات، قلت 6 الحبات ديال المسكه، وغادي ندير واحد المعلقة ديال السنيده هكا من الفوق. من بعد ان شاء الله غنهز اللحيمه وغنخلي هذيك la sauce ديالو تريدوها ان شاء الله تعالى. عاد ان شاء الله ندوزو نطيبو نعسلو باش نبرقو. شوف كنشوفو واش طاب غير هكا. شوف ها هو كيبقى rosé من الداخل، ما خصناش نخليو تيتجلفط، ها هو باقي rosé طايب. احنا غنحيدوه ياك، غنحيدوه ونخليو la sauce ديالنا التريدوه ديالنا مزيان. ها هو la sauce ديالنا كيتجمع، وها هو اللحم ديالنا. انا في الطنجره غندير الماء يطيب يسبق. مع العلم ان حنا عندنا البرقوق دغيا تيطيب، ها هو عندنا déjà بالعظم. غادي نحط فيه البرقوق حتى تيشد شويه، وغادي نزيد عليه سميتو، غادي نزيد عليه السكر والماء زهر وشويه القرفه. ولا عندكم شوية ديال المسكه ماشي مشكل، المسكه الحرة كتعطي نسمه زوينه. هو la sauce ديالنا كيختار. نحيد ليه هاد العظومه bien sûr. راني درت سميتو، راني درت المزهر، ما صورتش، سيت راسي خدامه. ودابا غندير السكر. كاين اللي كيهز la sauce من المرقه وكيديرو هنا ماشي مشكل، mais حتى هاد الطريقة هكا كتجي زوينه. كنعسلو بالسكر وكندير فيه المزهر راه درتو، وكندير فيه شوية ديال المسكه، تيجي زوين بزاف. هنايا اللحم لويت عليه السلوفان، درت في هاد اللاطات حتى نمشيو ان شاء الله تعالى. عاد نحطو في الفران يتحمر، هو طاب، ونخوي عليه la sauce ديالو ان شاء الله. حطيتو هنايا هكا، وغادي نخوي فيه تا هو سميتو المشماش، وغندير فيه تا هو المزهر، المسكه الحره، القرفه، شوية الزبدة والسكر، وغنعسلو. وهادو هما المكونات اللي غنديرو في ال salade. هاهم هنايا. وعبدو شافني عييت قال لي غنصايبها لك، هو اللي غيصايبها ليا. Oui ان شاء الله تعالى. ها هو عبد مولا قبل ما يدريسي ال salade غادي يحط لنا كل حاجة بوحدها، وان شاء الله غادي نصور هاد المراحل ياك عبد المولى بلا ما نطولوا الفيديو. غيحط لنا العناصر هنايا، عاد ديك الساعة نصور هو تيدريسي ال salade. عبد المولى. نعم لاله، مرحبا. مرحبا. مرحبا بك. باش كتبدا هاد ال salade؟ la salade كنبداها بالخص اللي هو la salade romaine، هي الاولى كنحطها في l'assiette. ايوا، من بعد عاد كنشوف نشوف la décoration ديالي كيفاش غادي تجي، يعني كنت ما عندكش plan في وعي؟ يعني حتى plan les étapes كتجي au fur et à mesure، يعني انت كتخدم وانت انت خدام وكتحط وكتزيد كتبدع، كيبقى الابداع ديالك كيخرج حتى كتخرج شي حاجة مزيانه. بس salade سميتها؟ Salade variée، de variation des choses، يعني salade variée كنسميها salade variée وصافي، او salade gourmande اللي كيقولوا لها في المغرب. كاينه une autre سميه عندها. Asiatique لا؟ لا، ماشي asiatique. وكدير فيها شي صوص ولا كيكون à part ما كتخلطهاش؟ هذه la plupart du temps في المغرب، ملي كتمشي les restaurants في المغرب مثلا كيسموها salade gourmande، salade maison، salade de chef. هادو هما السميت كيعطيوها كاع الاغلبيه، لان كتحط فيها كلشي. شنو غدير فيها دابا؟ انت كتكون ال création ديال الشيف. دابا انت غتحط les ingrédients؟ انا نحط داكشي وتقول لينا. كامل يعني اللي شريتو غادي نحطو فيه، ولكن نحطو بطريقة يعني مقاده اللي غتعطيني واحد الشكل في الاخر يكون مزيان، يعني في الشوفه يكون مزيان، كتشهي بعدا وصافي. هذا هو l'essentiel. هذا واحد mélange ديال le chou vert مع ال chou rouge ومع la salade fraisier. كتخلطهم؟ كتقطعهم صغار وكتخلطهم، كتميلونجيهم كاملين وكتحطهم. دابا نديرو مطيشه، يلا غسلتها cerises. تذكير فقط، هاد ال salade تقريبا بحال كنت درتها في واحد la vidéo، غنخلي لكم لتحت الرابط، فاش كنجاو عندي صحاباتي ديك العراضه درت فيها ثلاث حلقات. فان شاء الله تعالى غادي نحط لكم الرابط لتحت باش تشوفوا ديك ال salade. غير كتختلف، عبدو كيدير لها تا هو زواق في شكل، عبدو professionnel ما نتقادش معاه. الوان الوان هنا كاع الخضروات باش تزوين هاد ال salade، فيها كلشي كاع انواع الخضروات والالوان. وركت لكم في واحد الفيديو، اللي عندكم في الثلاجة جبدوه، حتى من les sauces parfois عبد المولى كيجبد اللي لقاه في الثلاجة كيدير صوص. دابا اش كدير عبدو؟ دابا كنلوح les pommes، تفاح. التفاح عبد المولى باش ما يكحلش اشنو درتي له؟ درت الخل والحامض. دابا كيدير الاناناس، l'ananas. ودابا رايح الفرماج ياك؟ ما شفتوش. الفرماج. وهاد شلاضه كنهديوها للاخ ديالنا الياس Vlog. هي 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 هي. من هنا حتى الدار البيضاء. Dédicace لالياس Vlog. راجلي كيهدي هاد ال salade لالياس Vlog. الياس Vlog الصديق ديالنا، رحب بينا في مدينة فاس وتهلاو فينا الوالدين ديالو، وكنتمناو ليه التوفيق ان شاء الله في الحياة العملية والدراسيه. ما غادي يسالي، غيبقى يدعي معاها، بدا يدعي معاها ويهز ليه فاتحه، ها هو يهز ليه فاتحه. ايوا سيدي، تهلا لينا في راسك، ولكن هو ما غدوقش هاد الشلاضه تبقى فيا. انا كنهدي هاد ال salade. سير لكازا في الدار البيضاء كتب لهم salade chef، راه غيعطيوك. انا هاد ال salade كنهديها للمتتبعات كاملين والمتتبعين ولعائلتي. كبيرا وصغيرا، وائل وكل شيء، وتا الياس علاش لا، why not، الوالدين وكل شيء. كنهديها لصحاباتي هنا في كندا وكل شيء، اللي بغى ياكلها يجي مرحبا. ديوان مريم. مريم هي الاولى، مريم وصلاح الدين. صلاح الدين. وجميله. جميلة كتعرف تصاوبها، ماشي مشكل. دابا تيدير الزبيب. شوفوا راه اللي عندكم شريحة تمر، اي حاجة من les fruits secs، حتى نحطوا فوق منها كروفيت. و هو دابا تيزيد les noix، كنديروا فوق منها crevettes وال saumon، les fruits de mer. راه غير هذه كتشبع، c'est un régime، ياك عبد؟ عبد المنعم كيزيد الفريز. الله اكبر. ها هو. الزريعه ديال القرعه. دابا هنايا عنده، شنو عندك عبدو؟ الزريعه ديال القرعة وال canneberge. كيلو حتى هو زريعه القرعة وال canneberge. ولا عندكم نتوما ماشي ضروري هذا الشيء اللي كاين. الزريعه الاخرى ديال المغرب، الزريعة. اي حاجة عندكم في fruits secs ولا اللي هذا ديروها، الكركاع، اللوز، كاجو، اللي كان اللي كان. ها la salade ديالنا سالات ان شاء الله تعالى. دابا غتنتلاقاو ان شاء الله نتلاقاو في البلاصة ديال الحفلة ان شاء الله، فين غنمشيو وغادي نشوفوا ال dressage ديال اللحم كيفاش غندير له، وانتم معنا. دابا صافي انا وجدت، انا تنخرج داكشي في الطوموبيل والثلج كيطيح، هانتوما الثلج كيطيح، الدنيا بيضاء. انا نخرج داكشي في الطوموبيل ونتلاقاو في الدار اللي غادي نتلاقاو في ال dressage. غنصور لكم هاد الطابله وما غندير voix off لان.